نحكي وياه مهند ونوصيه على يبذل قصارى جهده ان شاء الله ويطلعنا بثلاث نقاط باكر، هو وايمن وعلي الحماد، وماكو اي فرق ان شاء الله، المهم ثلاث نقاط، وان شاء الله رب العالمين نشوف منتخبنا منتخب قوي، اسود الرافدين، ان شاء الله بيهم البركه، يبيضون وجهنا باكر. هي الوالدة ما تكون الداعم الرئيسي لكل المجالات، مو بس كره القدم، مهما يكن تبقى الام هي رقم واحد، واكيد تدعي لهم بالفوز. يبيضون الوجه ان شاء الله، وان شاء الله عازمين على الفوز ضد اليابان، وكل التوفيق ان شاء الله. والله الشباب منتخب متفائلين بيهم وعلى تم الجاهزيه، وكل التوفيق لهم ان شاء الله. رسالتك المهند؟ شد حيلك، شد حيلك. والله ودائما يعني سوى هاي الحركات لوالدتي. يقدمون مباراة جيدة ترفع اسم العراق، وإن شاء الله يحققون الفوز ويحصلون على الكاس إن شاء الله.